على حبيبك خير يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عمل تذكري عن بذي سلامي مزجت دمعا جرى بمقلة بدمي هم خبتي ريحمي لقائك بمتي وأومض البرق في ظلماء من إظامي فما لي عينيك تكفو فهمتا وما لي قلبك إن قلت استفق يا همي أيغسب صبؤا الغبام الكتيم ما بين منسجمين منه مضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم تريق دمعا على طللي ولا أردت لذكر الباني والعالمين فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خط عبرة وظنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سار ضيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالعالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الخبر في معذرة إني إليك ولو أنصفت لم تلمي أتتك خالي لا سدي بمستتري عن البشاة ولا دائب منحسم ما حلتني نسخة لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمم إني تغمت نسيج الشيب بيذلي والشيب أبعد في نسخ عن التهم وإن أمارتي بالسوء ما تعلت من جهلها بنذير الشيب والهرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا أعدت من الفعل جميل قراء ضيف آلم ما برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أبقره كتمت سيرا بدالي منه بالكتم من
برد جماح من غوايتها كما يرد جماع الخيل باللجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقاوي شهوة النهم فالنفس كالطفل تهمله شب على كبر ضعيف إن تفتمه ينفطم فاسلم هواها در أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قال أعدت من الفعل الجميل قراء ضيف أعلم ما برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أبقره كتمت سيرا بدا لي منه بالكتم ملي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم ولا ترم بالمعاصي أسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والنفس كالطفل تهمله شب على كبر ضعيف إن تفتمه ينفطم فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي ورائها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واخشى دسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم واستبري دمع من عين القادر تعالى من المحارم والسمح حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصهما وإنهما ما أذاك النصح فاتقبي ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقومي أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصوم صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدم حضور من ورم أشد من صغب أخشاه والطبع تحت الحجارة كشح مترف اللدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شمم وأكدت سخده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة ما لولاه لم تخرجي دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن
النجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن نجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن نجم نبينا الآمر ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله بل مستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم حق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكله من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم تمتعت كل صار في نبيهم واحكم بما شئت مادحا فيه واحتكم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الإمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم ينتهلنا بما تعيين قلوبه حرصا علينا فلم نرتاب ولم نهم عين ورافهم معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة بتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر فأنه خير خلق الله كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر فأنه خير خلق الله كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر فأنه خير خلق الله كلهم وكل آية ترسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرنا أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي زانه خلقه بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطقي منه ومبتسم كطيب يدين تربا لما أذوبه طوبى لملتشق منه وملتثم سلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبان مولده أنت بعنصره يا
طيب مبتدئ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم فبات إيوان كسرى وهو منصدع كالشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من نسف عليه والنهر صاهي العين من سدم فساء السابة الغضب خيرتها فرد واردها بالغيل حين ظمي أن بالنار ما بالماء من بلل حزنا ما بالماء ما بالنار من ضرم والجن تهتف بل أنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ما من كلمة صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هم والصم فإعنان المشاعر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنه بأن دينهم المعوج لم يقم فبعد ما عينوه في الأفق من شهبي مقلة وفق ما في الأرض من صنم حتى وضع الطريق الوهي منهزمون من الشياطين يخفو إثر منهزم كأنهم حرب الأبطال أبرهتي أو عسكر بالحصى من راحتيه الرمي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من الشاء ملتقم صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت بدابته الأشجار سديدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم مثل الغمامة النصارى سائرة تقيه حربت سل الهجر حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم فما خاب الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار فالصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من نارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظن الحمام وظن الأنكبوت على خير البرية لم تنسلب ولم تحمي وقاية الله آنت عن مضاعفتي من الدروع وعن علم من اللتم ما سامني الدهر ضيما ما استدرت به إلا ونلت جبارا منه لم يظلم قال التمس عنا الدارين بيده إلا استلمت الندى بالخير مستلمين لا تنكر البغي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم ولك حين بلوغ من نبوته وليس ينكر فيه حال مهتلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك الله ما وحي بمكتسب قال نبي على غيب بمتهم كم أبرأت واصبا باللمس راغته فأطلقت آربا بربغة الأمام وأحيت السنة شغب أدمته حتى حكت غرة في الأسور الدهم بأرض دان أو خلت البطاقة بها سيبا من اللم أو سيلا من الأرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني ووصفي آيات الله ظهرا ظهورنا للقراء ليلا على علمي فالدر يستدهس وهو ملتظم وليس ينقص قادرا غير منتظم فما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترب بزمان بقي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما يبقين من شبه لذي شقاق ولا يبغينا من حكم ما غريبت قط إلا عدم الحربي عرض العادي إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دوام أدذها رد الغيور يد الجاري عن الحرم إلى معان كموج البحر في مددي وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على
الثري بالسأم مرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها غيبة من حنينان لظى قد فتح الله من بردها الشبيم أنا الحال تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان مدينة والقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تقبل لغسود راها ينكرها تجاهلا وهو عين الحريق الفاهم قد تنكر العين ضوء الشمس من أمدي ويبكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمام العفون ساخته سعيا وفوق متون الأينق الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبري ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرامي ليلا إلى حرامي كما سر البدر في داج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها ورسل تقديم مخدوم على خدمي وأنت تخترق السبع طباق به في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شمل لمستبقي من الذنوب بلا مرقى لمستلم قفلت كل مقام بالإضافة نوديت برفع مثل المفرد العالمي كيما تفوز ببسط النيل مستدري عن العيون أسير أي مختتم فغزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما وليت من رتبي وعز إدراك ما أوليت من نعمي بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركن غير منهدم لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم رسل كن أكرم الأمم سلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رأت قلوب العدا أنباء برثته كان بأتين أجفلت طفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على ظلم انظروا يزداد حسنا وهو منصدم وليس ينقص قدرا غير منتظم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قد الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع اليكبان ورخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساغته بكل قرب إلى لحم العدا قرم يجر باغر خميس وغسابخة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل ملتدب لله مغتسب لست بمستسل للكفر مستلم حتى غدت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها مصولة رحم مقبولة نبتا منهم بخير أبي وخير بعل فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم فسل حنينا وسل بدرا وسل هدى وصولها تفل لهم مذهى من الوخم المصدر البيض حمرا بدا ما وردت من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين بسم الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شك السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسما من السلم تهدي إليك رياح النصر نشرهم وتحسب زهر في الأكمام كل كم كأنه في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم نارت قلوب العدا من باسهم فرقا فما تفارق بين البهم والبهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللست في آجامها تجمي ومن
تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللست في آجامها تجمي ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه اللست في آجامها تجمي مولاي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو من غير منقسم أغل أمته في هرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية وتأديب في اللتم مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمته بمديح نستقل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ خلدني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غي صبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بدنيا ولم تسمي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلم إن آتي ذنبا فما أحدي بملتقضي من النبي ولا حبلي بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم أشاه أن يخرم راجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا التربا إن الحيا ينبت الأزهار في اللكم ولم كن الزهرة دنيا التي اغتطفا يدا زهير بما أثنى على هرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على خير البشر اللهم صل وسلم وبارك عليه يا أكرم الخلق ما لمن هالوذ به سواك عند حلول الحديث الحميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلي ضيق رسول الله جاهك بي إذا
كريم تجلى باسمي ملتقم فإن من جودك دنيا وغرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة حظمات إن الكبائر في الغفران كالأمم مولاي في الخلق كلهم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي فاجعل رجائي غير منكس لديك فاجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم وإذا لي صحب صلاة بك دائمة على النبي بمول هل ومنسجم والآل والصحب ثم التابعين له أهل التقى والنقاء والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم رضا الأبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابن عوف عشير الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اغفر إلهي لكل المسلمين
المسلمين بما يتلون في المسجد أقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مرمئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ഇടച്ചിടുമീ ഹൃദയത്തിൻ്റെ തുടിപ്പഴിയും സമയം പടപ്പിനുണ്ടോ പടച്ചവന്റെ തുണയൊഴികെ അഭയം മരവിപ്പിന്റെ മനുഷ്യരൂപം അതിലൊഴിയും ചലനം മടക്കി തരാൻ ഹസ്റഈലു നിസ്സഹായനാ നിമിഷം അതികഠിനം റൂഹിൽ മടക്കം അതിൽ നിലയ്ക്കും ശ്വസനം ലോകം കണ്ടതിൽ തുറന്നു വെച്ച കണ്ണുകൾ രണ്ടും അടയും നീലവിളികൾക്ക് ചെവി കൊടുക്കാത്ത കല്ലുരുക്കോ നിന്റെ ഹൃദയം കവിഞ്ഞൊഴുകൂ പുഴ കണക്കെ നിന്റെ ദോഷം കുമിഞ്ഞാലും റബ്ബ് പൊറുക്കും മുത്തേ റൂഹ് തൊണ്ടക്കുഴിയെത്തും മുമ്പ് തൗബ എടുത്തെങ്കിൽ ഉണ്ട് മോക്ഷം റബ്ബിൻ മുന്നിൽ നമുക്കു പൊന്നേ പിടച്ചിടുമീ ഹൃദയത്തിൻ്റെ തുടിപ്പഴിയും സമയം അതികഠിനം റൂഹിൻ മടക്കം അതിൽ നിലയ്ക്കും ശ്വസനം ലോകം കണ്ടതിൽ തുറന്നു വെച്ച കണ്ണുകൾ രണ്ടും അടയും. നമ്മുടെ രണ്ട് കണ്ണുകൾ അടയുന്നതിന് മുമ്പായി അല്ലാഹു നമ്മുടെ തെറ്റുകളൊക്കെ പുറത്തു തരുമാറാകട്ടെ. ഈ മജ്ലിസ് നമ്മുടെ ജീവിതത്തിലെ വലിയ മാറ്റങ്ങളുടെ മജ്ലിസാക്കി അല്ലാഹു മാറ്റി തരുമാറാകട്ടെ. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് സയ്യിദ് അവർകൾ